هذا واحد راد له بنية بس ما يعرف تقاليد أهلها. المهم لهناك مشى عليها، أهلها رفضوا صعبين جدا. وياي دز أمه، تعرفون تقاليدنا، دز قالت له يمه ذولا وحوش، ايش جابك عليهم؟ المهم وقع بين أمه وحبيبته، قال أنا ما أريدها خلص، ظل يمه أنت قبال عيني كافي. المهم البنية سوت كل ما يجون عليها خطابة ترفض، ابن عمها ابن خالها ما تريد. اخوة البنية عرفوا بنتهم عاشقته، قاموا يضوجون منه، شافوه يوم بالشارع طقوه، الولد لف صوابه وراح ما حكى. دارت السنة والبنية تنخطب وترفض، تنخطب بعد سنة هم شافوه طقوه، بس هالمرة صوابه كبير وخطير، دخل المستشفى. جابوا البنية قال لهم عمي يصير ما يصير على هذا الناس. جمع عمامه قال لهم الحقوا للمستشفى. طبوا عليه للمستشفى، سلموا عليه، قالوا له عمي احنا عمام البنية وابوها دزنا مشي عليك، هو نايم بالسرية. قال لابن عمه قال له قومني. اسمع ايش قال لهم، قال لهم قلوا له ما يحتاج مشية زلم داس، طقت السنة والعام طاحن للإعزاز، الما أخذ واختار والفل يريده، من يمشي خلي يشيل كافورة بيده، عنه ويريد يروح ما يدري بيه، مني دفر قاسات صارت بديه.